الصراحة مروة تعبت قوي، تعبت بجد، تعبت. بتقلع بمبازات وبتحمي وبتغير وبتكنس حوالين صدفة، ماسكة المقش 24 ساعة، مش عارفة تعمل ايه. وادعوا لها يا جماعة. ندعي للصدفة يعني؟ ندعي للصدفة اللي هي جاتلك بالسلامة، ولا بندعي للصدفة ان هي الشنط بتاعتها كانت تقيلة ولا ندعي للصدفة على ايه، كانت تعبانة ولا ايه؟ طبعا احنا كلنا عارفين ماسكه المقشه عماله تكنس حوالين لافا لافا لافا، عماله تكنس حوالين صدفه، وعماله ايه. ادعوا لها يا جماعه، ادعوا لها يا جماعه. وماسكه المقشه وعماله بقى تكنس، رحمك الله، وعماله تكنس وعماله تقلع بمبازات وعماله تشطف وعماله تغير وعماله تاكل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. مساء الخير يا جماعة، عاملين إيه؟ جمعة مباركة علينا وعليكم وعلى أمة محمد أجمعين. كل سنة وأنتم طيبين بمناسبة مولد النبي، وعطى عليكم بخير وصحة وسلامة يا رب. ما ننسوش ندعو لإخواتنا ربنا ينصرهم إن شاء الله ويفرج جربهم بإذن الله. عاملين إيه؟ نخش كده على طول بقى ونشوف حكايتنا النهاردة مع مين، ومين بيسيطر على مين، ومين بيؤمر على مين. وعشان الفلوس ندوس، وعشان نشيل الفلوس كرامتنا تروح. بتحكي على مين؟ قصدك مين اللي عشان الفلوس بتضيع كرامتها؟ هي مين دي اللي بتضيع كرامتها عشان الفلوس وبتقل من قيمتها؟ طبعا احنا كلنا عارفين في فيديو منتشر بقاله 3 ايام، صدفة جات اللي هي بتحب يعني بتحب تبين نفسها اللي هي بتسيطر على كل حاجة، ان هي على طول تقف قدام الكاميرا كده وتجيب لكم 100 موال على موال، بتجيب كلام وخلاص، عماله تتكلم ده احنا عملنا ده احنا خلينا ده امي ده اختي. عشان ايه؟ تلهينا يعني، تلهينا. ما هو بيقول لك الطبخ ما عادش اللي لازمه اشتغل الناس، احنا ما هم مش عاوزين ناكلهم نشغلهم. صدفه جت راحت لمين؟ لعالم مروه في الرياض، السعوديه، الارض الطاهره. يا ترى ايه اللي لم الشامل على المغربي يا جماعه؟ مروه وصدفه. لو انتوا كنتوا فاكرين قبل كده من قيمه 5 سنين، 5 سنين برضو كانت مروه عازمه صدفه، كانت مروه عازمه صدفه في شقتها. ليه بقى؟ عشان بقى المشاهدات بقى، هم المتابعين اللي عند صدفه يروح عند مروه، والمتابعين اللي عند مروه يروح عند صدفه. وطبعا انتوا عارفين مروه لسانها طويل قوي، يعني لسانها قد الفلجله كده، يعني لسانها طويل مروه، وعشان مصلحتها بتدوس على الكل. لو انتوا فاكرين فيديو المروه برضو كانت مهزقه اختها وشاتمه اختها بالفاظ زباله. يا لهوي عليك يا مروه. مروه عازمه صدفه جاد وعيالها ومحتاره تعمل لهم ايه، ونازله بقى السوبر ماركت بتشتري بقى حاجات للاولاد ولحمه وفواكه، وبتفرش لها الارض رمل بقى وورد وياسمين. برضو انا عاوزاكي تتفرجوا على الفيديو بتاع مروه هي وصدفه في مصر، اما كانت عازماها. مش عارفه الصدفه قالت ايه كده، راحت مروه راحت مديلها الكلمه، يعني شتماها، شتمتها يا جماعه، والصدفه بلعتها. يعني انت نسيت اصلك، يعني انت مش عارف ايه، حاجه زي كده يعني. ماشي. طبعا بقى صدفه ومروه اتطلقوا مع بعض، وصدفه بتؤمر مروه. ده عشان السنتر ولا عشان ايه؟ آه معلش يا مروه، قال لها البت البامبز اغسلي لها يا مروه. اما بتحكي للناس ايه اللي حصل في المطار، الصدفه قاعده بتحكي، مش فاضيه لمروه ولا فاضيه للعيال، لا طبعا. او انت جايه عندك وهعمل لك، انا جايه عندك، انت اللي محتاجاني اشتغل عندي. وعماله تشغل عالم مروه وتشغل بناتها. لا ده فافا عاوزه تاكل اكليها، ده مش عارفه ايه، خشي اغسلي لها.
طب غيري لها، طب اعملي لها. ومروه ماسكه المقشه عماله تكنس حوالين لافا لافا لافا، عماله تكنس حوالين صدفه، وعماله ايه، ادعوا لها يا جماعه، ادعوا لها يا جماعه. وماسكه المقشه وعماله بقى تكنس، رحمك الله، وعماله تكنس وعماله تقلع بمبازات وعماله تشطف وعماله تغير وعماله تاكل. وصدفه بتحكي اللي حصل لها في المطار. ده الشنط تقيله، ده الشنط مش عارف ايه، ده الشنط ايه، ده الشنط ايه. والتانية مهرية يا عيني في شغل البيت هي وعيالها. هل صدفة ماسكة على مروة زلة؟ هل مروة بتذل نفسها عشان القرش، ولا في ايه بالظبط؟ طب بعد هما ما يعملوا الحوارات بتاعتهم ديت، ماشي، بعد هما ما يعملوا الحوارات بتاعتهم دي وصدفة نزلت مصر وعاوزين يكبروا المشاهدات بتاعتهم، هيعملوا ايه بقى؟ هيطلعوا يشرشحوا لبعض، هيطلعوا يشرشحوا لبعض ويشتموا بعض ويهنوا بعض. هو ده اللي هيحصل يا جماعة. عشان ايه؟ المشاهدات تعلى. قبل كده برضه حصل مشاكل كتير بين مروة وبين صدفة وبين مروة وبين اختها وبين مروة. مروة ما بتطبطبش على حد، مروة مصلحتها بس. علم مروة مصلحتي فوق الكل، حتى فوق اهلي. هي ما بتدورش هي تحب مين ولا تكره مين، تدور مصلحتها بس. وصدفة نفس النظام، بتتجعبر على الفاضي، عاوزة برضو هي اللي تسيطر، عاوزة برضو هي اللي مش عارف ايه. الصراحة مروة تعبت قوي، تعبت بجد، تعبت. بتقلع بمبازات وبتحمي وبتغير وبتكنس حوالين صدفة، ماسكة المقشة 24 ساعة، مش عارفة تعمل ايه. وادعوا لها يا جماعة. انت ندعي للصدفة يعني؟ ندعي للصدفة اللي هي جاتلك بالسلامة، ولا بندعي للصدفة ان هي الشنط بتاعتها كانت تقيلة ولا ندعي للصدفة على ايه، كانت تعبانة ولا ايه؟ طبعا احنا كلنا عارفين مروة مصلحتها فوق الآخرين، والصدفة مصلحتها فوق الآخرين. والاتنين اتلاقوا مع بعض، والاتنين معرفش ايه اللي هيحصل بينهم. واستنوا جديد مننا ان شاء الله، واستنوا جديد من مروة والصدفة، عشان في مفاجآت هتحصل ان شاء الله. وربنا يهدي من مكان يا رب، وربنا يصلح حالهم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مع فيديو جديد ان شاء الله. اسيبكم في رعاية الله. السلام عليكم.